أسعد الله أوقاتكم بكل خير. وصفتنا لليوم هي حلاوة مص للحلق وللسعال، وتنفع في أيام الشتاء مثل هذه الأوقات. مفيدة وعلاج لكل الأمراض، ومكوناتها جميعها مفيدة. المكون الأساسي فيها الزنجبيل والليمون والعسل والقرنفل، رشة قرنفل صغيرة. وهذه مقاديرها بالتفصيل: كوب سكر أيضا، وكوب ماء أو نصف كوب ماء حتى يسرع معك عملية النضج. أولا نحضر الزنجبيل ونغسله ونقشره ونفرمه فرم ناعم أو نبشره، ونضع ملعقة في إناء والسكر والماء ونضعها على النار، ثم نعصر نصف ليمونة وملعقتين عسل أو حسب الرغبة. نضيف رشة صغيرة من القرنفل ونحرك ونتركه يطبخ على نار حتى يثقل أو يعقد مثل الشيرة أو أثقل بقليل ويكون استوى معانا. نجربه بالملعقة، إذا كان سائل وثقيل ما ينقطع معانا فهذا معناه أنه جاهز معانا. نبدأ بتوزيعه بالصينية، الصينية مفروشة بورق زبدة، ونوزعه بالملعقة صغيرة، قطرات صغيرة نضعها متباعدة عن بعض، ونضع كثير منها حتى تكون الكمية معانا كبيرة. وفي هذه المرحلة ضروري نكون سريعين حتى ما تجمد معانا وتخترب علينا. ونتركها حتى تبرد تماما لعدة ساعات، ثم نرش عليها السكر البودرة ونغمرها جيدا بالسكر. نضع كمية كبيرة حتى تجف معانا ولا تلتصق ببعضها وتفك بسهولة، وتجمع هذه الحلوى المصاص وتوضع بعلبة، أي علبة عندك جديدة نظيفة، وتغطى بإحكام وتستخدم كل يوم يوميا حسب الرغبة. وبألف عافية.